ليه بقى؟ عشان لما جيت اخش دي كنت قافل على ايدك. ماشي. انت عملت ايه؟ انت قافل على ايدك، فانت سايبني دي. انا اقفل على ايدك انت؟ ايوه. هتاخد دي وتدوس ايه؟ دوس عندي. والله ما كده، امسك كده. اه. طب ايه؟ امسك سيب دي بس. كده احنا الاثنين ماسكين 50-50، فانا اقدر اخدها منك تاني. لما تاخدها مني لف ايدك، خد التكنيك. بص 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 لفت المفصل ازاي؟ ها دوس بقى، استنى بقى، امسك بس كويس. عاوز اقول عشان افهمها. ما انا هفهمك اهو. لفيت المفصل كده بقى، تعالى دوس عندي هنا. ايوه. انت بتلعب ايه بقى؟ لا مؤاخذة.